عطيهم تندور في السوق، ما لقيتش شي حاجة اللي تناسبني، وكل شيء غالي، كل شيء غالي. انا حاجتي بشي سردي هكذا صغير ولد العام، سني الحليب بشي 1200 درهم حتى 2000 درهم، بارك هذا وجه، وما لقيتش. والسوق غالي وغالي غالي غالي، ما شاء الله غالي. وهذا هو عندي السردي صغير، داكشي اللي بغيت. اما السوم الله اعلم، ما عرفتش شحال باش بيحسب لي، نسولوه. ها واحد. السلام عليكم. عليكم السلام، مرحبا بك اخويا، تفضل، اش حب الخاطر؟ حاجتي بشي خريف باقي صغير ولد العام هكذا، قول شنو عندك في الاسواق اخويا؟ مرحبا بك، الخير موجود، من 1500 درهم حتى 2500 درهم، انت واللي تحب، ضربي على جيب. ومرحبا بك اخويا، ونتساعدوا معاك، مازال ما تسفى لينا. مرحبا بك اخويا. بغيت دير معايا le bien، راه عندي 1200 درهم في جيبي هي اللي عندي، بغينا نجرو شي خروف نديو نفرحو به الدراري. اخويا، شنو نقول لك، هاد العام هذا راه جفاف جفاف اخويا، والعلف راه غالي، وهاد السنة تعطيني اخويا راه بعيد اخو صاحبي، بعيد. زعم شوية ومرحبا بك اصاحبي. اخويا، كل مشى على قياس برادو، عندي 1200 درهم، كان يساعدك مرحبا، والحصيل غنمشي نجيب دورة ونعود نرجع عندك ان شاء الله. السلام عليكم. وصاحبي داوي خاوي، ما كاين غير الشفاوي. بشحال بشحال بشحال؟ قهرتونا صاحبي، قهرتونا بكثر التسويق.